السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هادي غادي نجاوبكم بسرعه على واحد الكومونتير كان خلى ليا واحد الاخ بالنسبه للفورماتاج. ملي كيبغي يفورماتي قال لي ما كطلعليش ديك لا ليست ديال لي شوا باش يختار واش بروفيسيونيل واش هوم. كيدوز ليه اوتوماتيكمون وبطبيعه الحال غيختار ليه لا فيرسيون اللي ديجا عنده في البيسي ديالو. الا مثلا عنده ويندوز 10 هوم، ملي غتفورماتي ما غيعطيكش لو شوا وغيدوزك اوتوماتيكمون لويندوز 10 هوم. دونك غادي ندير قدامكم تجربه غير باش تعرفوا. هذه يو اس بي ديجا بريباريتها فيها الويندوز، وكيف ما كتعرفوا كنشعلوا البيسي وكنديروا اف 12. بالنسبه لي انا، انت راه غتقلب على البيسي ديالك منين كيبوتي. راه شرحت هادشي في الحلقه ديال الفورماتاج. بالنسبه لي غادي نبوتي من اليو اس بي، هي هذه كينغستون ترابل ميت، وغادي ندير اونطري وتشوفوا واش غادي يوقع. هنايا غنديرو سويفون، نديرو انستالي مانتونون، نديرو جاكسبت، نديرو سويفون ونديرو بيرسوناليزي. الا لاحظتوا ما عطا داز مباشره البارتي ديال البارتيسيونمون، وما عطاناش ديك البارتي ديال واش تختار سميتو واش عندك بعدا كلي د ليسونس، واش تختار لا فيرسيون انتربرايز ولا بروفيسيونيل. وهذا ديك لا ليست ما عطاهالناش. دونك الحل سهل، انا غادي نكيتي ما غاديش نفورماتي، بغيت غير نوريكم وندير وي. غادي نريديماري البيسي ونوريكم كيفاش غادي تقادوها بطريقه سهله. دونك دابا غادي نوريكم الحل. الو غادي هي اليو اس بي ديالي، الا دخلناها غادي نلقاو لي فيشي ديال الويندوز. من بعد ما درتها في اليو اس بي راه غتلقاو في الحلقات الفورماتاج كيفاش تحط واحد الويندوز، يعني واحد الايزو ديال واحد الويندوز في اليو اس بي. دونك هادو هما لي فيشي. غادي خصنا غير واحد الفيشي واحد اخر، غادي نوريكم كيفاش نديرو ليه وفين غنحطوه. غادي نحطوه في سورس. دونك غادي نصوبو اول حاجه. غادي تحتاجوا هاد لا كوموند هادي، غنخليها لكم في الديسكريبسيون. غتحطوها في شي فيشي هادي، غديروا لها كوبيي بحال هكا كونترول سي اولا كوبيي باش كلشي يشوف معايا. نديرو ديماغي ونديرو نوت. غادي تفتح لينا هاد البلوك نوت هذا، غيتفتح لينا واحد خاوي بحال هكا، وغادي نديرو كونترول في ياك، وغادي ديرو فيشيي اونغيستري سو، واختاروا مثلا بيرو. انا غنختار بيرو، ونختار واحد الدوسي هنا وجدتو باش ما تلفلياش حيت البيرو عندي عامر. المهم ملي كتختاروا لومبلاسمون غادي تمسحوا هادشي كله اللي كاين هنايا. غديروا جوج، غديروا كوت اللي فيها جوجات وتكتبوا ei.cfg وتزيدوا كوت. عندكم تنساو هاد لي كوت هادو، راه مهمين باش انه الفيشي يخرج بالاكستنسيون سي اف جي. وغادي ندير اونغيستري صافي نفيرمي عليا، ونجي لداك الدوسي اللي درت. غنلقى واحد الفيشي تكريا ولا في البيرو. انت بالنسبه لك الا حطيتيه في البيرو غتلقاه في البيرو، الا حطيتيه في دوسي غتلقاه بحال هكا. وتاكد انه عنده انه في التيب ديالو فيشي سي اف جي. باش تزيد تاكد غتكليكي بليمن ودير بروبريتي، وغادي تجي لهنايا غتلقى بوين سي اف جي. الا لقيتي بوين تي اكس تي يعني تكست، عرف بلي راك ما درتيش دوك جوج لي كوت. غير باش يخدم لك الفيشي رد البال مزيان. غادي نديرو ليه دابا كوبيي، وغادي نجيو اليو اس بي ديالنا اللي هي هذيك كنا فاتحينها. غنلقاو هاد لي فيشي هادو ديال البوت والاو اف اي. غنجيو للسورس هاد الدوسي هذا غنفتحوه، وغنجيو على برا هنايا في شي بيوضيه، يعني في شي بلاصه خاويه هنا في الابيض، يعني ماشي فوق الدوسي. نجيو كاع هنايا باش كلشي يفهم حدا هاد لي فيشي، ونكليكي بليمن وندير كولي باش يتحط ليا هنايا على برا. دونك ها هو تحت هنايا برا في الشومان ديال سورس. يعني تاكد انه في سورس. خصك ملي تكون عنده هنايا تكليكي هنا يعطيك بلي سورس. الا لقيتيه في شي دوسي واحد اخر وسط من شي بلاصه اخرى راه ما غيخدملكش. دابا غادي ندوزو نعاودوا المراحل، نشعلوا البيسي وندخلوا ونشوفوا واش غادي يعطينا لي شوا ولا لا. بقاو معايا. من بعد ما درت ديك الموديفيكاسيون في داك الفيشي، طفيت البيسي، برونشيت اليو اس بي. اليو اس بي باقا مبرونشيه. الضو بيان سور باش ما يوقعش شي مشكل، ديما ديروا الضو ملي تبغيو تفورماتيو. دابا غنديماريو ونبوتيو في نفس الوقت اف 12. نكليكيو عليها بحال هكا، كل واحد والبوت ديالو. فوالا هو دابا يعطيني البوت. نمشي لليو اس بي كيف العاده، هي هذه اونطري. نديرو سويفون انستالي مانتونون.
ها هو عطاني لي شوا. دابا هادو هما لي شوا اللي اغلبيه ما كيعطيهم لكمش، وشرحت لكم السبب هو الا كان عندك ديجا الويندوز، يعني مثلا هوم ولا شي فيرسيون واحده اخرى ولا ايدوكاسيون كانت ديجا عندك في البيسي، ملي كتجي تفورماتي كيديتيكتي اوتوماتيكمون لا فيرسيون اللي عندك وكيدير سويفون راسو بلا ما يعطيك هاد المرحله هادي. دونك حنا ملي كنديروا ديك الموديفيكاسيون اللي وريتكم كنفرضوا عليه يعطينا لي شوا، ودابا غادي نجي نختار ويندوز 10 بروفيسيونيل اولا نختار اي فيرسيون اللي كاينه هنايا وبغيتها. نتمنى انكم تفهموني وما نكونش طولت عليكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.